Hey tout le monde, j'espère que راكم كامل بخير على خير. انا ça va الحمد لله. كيما شفتوا في la vidéo، اليوم راح نديكم شوية تحوسوا معايا، mais en même temps راح نوريكم واش شريت ولا مشترياتي. كيما تشوفوا هنا، كي كنا حنا خارجين من الدار حبيت نصور لكم شوية اجواء وتشوفوا الطريق بجاية كيفاش دايرة في الصيف وكامل. Alors هنا كي كنا نمشيو كنا حابين نشريو les robes، les sandales et tout، بصح malheureusement ما لقيناش. هنا كي كنا في داخل الحانوت تاع اللي يبيع الحجابات et tout، بصح ما لقيناش كيما قلت لكم في الاول. هنا ثاني في الطريق، هنا الطريق اللي راهم يجيو منها بزاف ناس. و après juste زعما مشينا et tout، لقينا واحد يبيع donuts، شرينا كيما راكم تشوفوا. دوكا نجي نهضروا على واش شريت. كيما راكم تشوفوا هنا، وريت لكم la première chose اللي كنت شريتها. شريت هذا الخاتم، mais شريتو عندي في رمضان اللي شريته، يامات الاولين، شريته 30,000، بزاف شباب. شريتو في quartier صغير نتاع بجاية اللي حابين يشريو. زدت شريت هذا الخاتم كيما راكم تشوفوا فيه، هذا شريتو عند حريم السلطان، واحد la boutique اسمها حريم السلطان. اللي حاب la page تاعهم ولا يجي الانستغرام ونوريها لهم. زدت شريت هذا اللي تحت كيما راكم تشوفوا، mais زعما في النص برك اليد باش يشبعها. Alors الخواتم في شريتهم 30 30 الواحد، وهذا اللي تحت هكا في النص شريتو 15,000. كيما راكم تشوفوا، malheureusement ما لقيتش le choix، ما لقيتش زعما حاجة كبيرة ولا ما بيش، parce que جينا بعد العيد directement ولا ما على باليش، mais ما كاش le choix. دوك نهضر لكم مع جماعة اللي يديروا حجاب وكامل، même زعما كنت حابة نشري les sandales et tout، بصح ما لقيتش. كيما الخاتم هذا اللي راكم تشوفوا فيه، كنت شريته العام اللي فات عند الياس bijoux اللي جاي في quartier صغير ثانيك. هذاك كيما تاعي تاع اختي. زدت شريت هاد السلسلة، شريتها اختي صغيرة على كل حال، شريتها وقيلا 75,000 ولا 85,000، تسمى حاجة fantaisie اللي ديرها كل يوم. شوفوا كيفاش شابه، les détails تاعها بزاف بزاف شابين. وثانيك زدت شريت هذا الزيت تاع الورد اللي شفت بلي بزاف ناس يقولوا عليه مليح، ماشي seulement هاد la marque، mais يقولوا بلي زيت الورد مليح، يفتح البشره، يفتح هكا يفتح هكا يفتح هكا. المهم انا حابة نسيه ونرد لكم ان شاء الله بالخبر في les vidéos اللي راهم جايين. Alors كيما تعرفوا، شريتو je pense 85,000 ولا اكثر، ما شفيتش exactement على le prix. تانيك واش شريت؟ كنت شريت حاجة كوم البليغة ولا les claquettes كيما نقولوا حنا. هادو كنت شريتهم عند حريم السلطان، مش حريم السلطان، بنت السلطان، voilà، اللي جاي في بجاية، هما كامل يعرفوه. شريتهم 70,000. كيما تشوفوا la couleur بزاف شابه، عنده les couleurs وكامل، بصح ما بيش هذه la couleur، ماشي vert، جاي bleu vert، بزاف شابه. C'est pour ça شريتها، عجبتني. كيما قلت لكم ما كانش le choix، زعما كنت حابة نشري بزاف صوالح اخرين et tout، بصح ما لقيتش. زدت شريت هاد les claquettes لكل يوم، هادو je pense خلصتهم 65 75 هكا. Imaginez بكري كنا نشريوهم 15,000 وكامل، دوكا طلع شانهم. واش تانيك زدت شريت les sacs. شرينا هذا pochette انا واختي على كل حال، mais صغيرت كنلبسوهم كيف كيف. كنت شريت هذايا تاع بغاطا واقيلا، ما شفتش la marque exactement، بزاف شباب. وزدت شريت هذايا، normalement si شفتوهم، ان شاء الله تزيدوا تشوفوهم في الفيديو الجايين، نوريهم لكم كي نعود انا خارجه ولا ندير لكم واش لبست et tout وتشوفوهم. هذو كنت شريتهم 140,000 عند la boutique اسمها تقلاش بلاش هكذا، تقلاش ببلاش ولا تقلاش بلاش هكذا، واحد فيهم. مهم يبيع vraiment، عنده des trucs en plus، داير des soldes، mais كيما قلت لكم ما كانش le choix. تسما صوالح تاع العام اللي فات تاع الشتا et tout اللي تلقاو، ما حش تلقاو حاجة جديده. ولا par exemple انا خرجت نشري les sandales، ما لقيتش les sandales على كل حال، ما شريتش. ثاني كواش جيت شريت خمارات، parce que كم تعرفوا في الصيف لازم لنا خمارات ويفسدوا بالخف، ما على باليش علاه. شريت هذا اللي جاي في ال violet، mais clair violet، هذاك اللي شباب. وزدت شريت واحد ثاني جاي في ال blanc cassé ولا beige، beige beige، ماشي blanc cassé. وهذه ما شريتهاش، شريتها بصح ماشي من الحوانت، كنت كومونديتها عند وحده، بزاف شابه الطابليه. شوفوها، خرجت la photo باش تشوفوها très très bien كيفاش جات وكامل. شريتها وقت 70,000 ولا 75 ولا 80، ولا ما شفيت exactement parce que عندي شحال ملي كومونديتها وهذا وين وصلتني. La vérité، même si طولت باش خدمته ليتو، بصح خدمة بزاف بزاف شابه. لا ما قدرتش نوريه لكم وانا كي درتها هيتو باش يكون عندكم un aperçu كامل، بصح je pense que كامل شفتو هاد le modèle وراه يدور. Alors لهنا نكونو حنا وصلنا la fin تاع la vidéo. ولا عجبت لكم la vidéo، bien sûr ما تنساوش ديروا les j'aime و abonnez و vous me suivez sur Instagram. سلام.